السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، دائما في إطار تصحيح سلسلة تمارين لدرس شابيتر ترانسفورماسيون رابيد et ترانسفورماسيون لونت. شفنا واحد لابليكاسيون، كذلك شفنا إكزارسيس نيميرو 1، ودابا غنشوفو لإكزارسيس نيميرو 2 في نفس الشابيتر. ألور نص التمرين تيقول exercice 2. On se propose d'étudier la transformation lente de décomposition de l'eau oxygénée par les ions d'iodure en présence d'acide sulfurique. On mélange V1 est égal à 20 ml d'une solution d'iodure de potassium de concentration C1 est égal à 0,10 mol par litre avec V de 10 ml d'eau oxygénée de concentration C2 est égal à 0,15 mol par litre. L'équation de la réaction qui modélise la transformation d'oxyde de réduction s'écrit H2O2 plus 2 et moins plus 2H plus كتعطينا ال E2 plus 2H2O. دونك هذه هي المعادلة ديالي. السؤال عطاني هنا المعادلة الحاصلة l'équation بينهم، قال لي écrire leur demi-équation correspondant، يأتي أنصاف المعادلات. donner les couples OX-RED intervenant dans la réduction، عطيني المزدوجات OX-RED. 3. Identifier le réactif qui joue le rôle d'un oxydant. Dresser le tableau d'avancement du système et déterminer l'avancement maximal et le réactif limitant. يعني أوجد التقدم الأقصى والمتفاعل المحيط. غنشوفو دابا التصحيح ديال التمرين. correction de l'exercice numéro 2. Premièrement, les demi ou bien écrire les demi-équations correspondantes. هنا انطلاقا من هذه المعادلة الحاصلة ممكن نستنتج أنصاف المعادلات. نعم، دونك اللي عندي H2O2 بطبيعة الحال غيتحول ليا ل H2O، و 2 إي موان غيتحول ليا ل E2. هذاك H بلس فقط الميليو أسيد فين تيحدث لينا هاد التفاعل. داكور، إذا 2 إي موان غيتحول لينا ل E2. دونك غادي نحاول نوازن بالعدد الالكترونات. عندي هنا جوج شحن سالبه 2 اي موان، اذا ايميدياتمون غيعطيني جوج ديال الالكترونات في ادغوات دو لا دومي ايكواسيون. داكور، اذا هنا هاد العمليه ديال هنا كيتم ليا لوكسيداسيون، يعني بيرد دي زيليكترون. بالنسبه للدومي ايكواسيون الثانيه H2O2 تيتحول ليا ل H2O. مزيان، دونك بلس H بلس بطبيعة الحال. إذا هنا H2O2 بلس H بلس غتعطيني ال H2O. غير هنا كإشارة غادي نبدا بطبيعة الحال غادي نوازن بالإلكترونات. عندي هنا H2O2 بلس 2H بلس 2H2O. هنا عندي جوج شحن موجبة، إذا غتخصني جوج ديال الإلكترونات. إذا H2O2 تتوقع له لا ريدكسيون، بمعنى يختزل، يكتسب إلكترونات فاش يتحول إلى H2O. Donc, هادو هما لي دومي ايكواسيون. دوني لي كوبل اوكسيد انترفينون دون لا رياكسيون، بالنسبه للمتفاعل او المزدوجات اوكسيد مؤكسد مختزل. دونك هنا عندي بطبيعه الحال المؤكسد هو تيكتسب، اذا من نفس المعادله الاولى لوكس هو اي 2، الريد هو اي موان. اي 2 سي ان اوكسيدون كتوقع لي لا ريدكسيون بما انه تيكتسب، اذا اي 2 اي موان. الكوبل الثانيه دونك الاولى بعدا دابا هي اي 2 اي موان اوكس ريد. الكوبل الثانيه غادي يكون بطبيعه الحال هذا شكون اللي غيوقع له الاوكس ريد توجور تيكتسب، يعني غتكون عندي H2O2 اي 2 اي موان، ثانيه H2O2 H2O. هنا اتجاه لوكس تيكون اغوش وهو اللي تيكتسب الالكترونات لوكسيدون. داكور، دونك الكوبل الثانيه هي H2O2 H2O. ندوزو السؤال الثالث. طبيعة الحال الاش بلس هذا تنوازنو بها لان النوع من التفاعلات فهو يتم في ميليو اسيد، وسط حمضي، اذا تنضيفو ديك اش بلس المميزه لوسط الحمضي. ايدونتيفي لو رياكتيف كي جو لو رول دان اوكسيدون. دونك المتفاعل الذي يلعب الدور نتاع المؤكسد هو H2O2 هنايا، لانه كينتمي للمتفاعلات، بينما الام1 فيوجد في المتفاعلات ولكن كيلعب الدور ديال الريدكتور. D'accord. Et dans H2O2 هو le réactif qui joue le rôle d'un oxydant.
بطبيعة الحال غنجبدوه من خلال إما من لي كوبل ديالنا ولا من لي دومي إيكواسيون اللي عندنا. أنا ميمكنش إم1 يلعب ليا الدور ديال لوكسيدون لأن إم1 تيتأكسد يعني تان ريديكتور، وبالتالي إيميدياتمون H2O2 هو اللي كيلعب الدور ديال المؤكسد. دريسي لو طابلو دافونسمون دي سيستيم، أو يعني يعطي جدول الوصفي ولا جدول التقدم للمجموعة. لا كونتيتي دو ماتيير ديال رياكتيف دابور نحددهم. عطاني N1 ديال M1 هي C1 فوا V1 لا كونتيتي دو ماتيير، عطاني التركيز عطاني الحجم، إذا كتساوي 2 فوا 10 موان 3. N ديال H2O2 هي C2 فوا V2 لأن كونسونطراسيون إلى فوليوم، إذا تيكال 1,5 10 موان 3 مول. من بعد ما حسبت لا كونتيتي دو ماتيير ديال رياكتيف غادي نحاول نرتبهم في الجدول وبيان في الطابلو دافونسمون. طابلو دافونسمون كما تعرف الجميع تكون فيه ليكواسيون شيميك ليتا دو سيستيم انيسيال اون كور اي فينال الى افونسمون 0 اكس اي اكس ماكس لا كونتيتي دو ماتيير. اذا H2O2 بطبيعه الحال فهو تيتعلق لينا، غادي نشوف المعطيات اللي واش سي 1 في 1 او بيان سي 2 في 2. دونك رجع دائما للتمرين وديجا حسبته لقيت فيه 1,5 10 موان 3 ديال M1. حسبنا لا كونتيتي دو ماتيير ديالو لقينا 2 فوا 10 موان 3 مول. اش بلس اون اكسي يكون يوجد بوفرة ان الوسط اللي كيتم فيه التفاعل فهو حمضي ويا اسيديفيي. اي 2 تيكون في البداية صفر، مازال ما وقع عندي التفاعل ديال الديود. والاش دوزو كذلك تنديرو اون اكسي يعني بوفرة. في الحالة الانترميديير انيتا انترميديير وبيان اون كور دو رياكسيون تيكون عندي واحد لافونسمون اكس كي ديفيرون ا 0. دونك تيولي عندي لا كونتيتي دو ماتيير ديال H2O2 هي 1,5 10 موان 3 موان اكس. دوزيام رياكتيف ديال M1 2 10 موان 3 موان 2 اكس. اي في لي برودوي اي 2 غيكون هو اكس، يعني H2O2 1,5 10 موان 3 موان اكس. M1 2 M1 هي 2 10 موان 3 موان 2 اكس. اي 2 هو اكس 0 بلس اكس. علاش كنكتبو ديك 0 بلس اكس؟ لان 0 يعني ما كانش عنده النواتج، لان غنشوفو بعد واحد التفاعلات تيكون عندي ديجا كيكون عندي النواتج وتتضاف لهم هذيك كميه الماده. بالنسبه لاكس ماكس على بلاص دو اكس كندير اكس ماكس، يعني ما عندي اشكال. هذا في الجدول الوصفي. دابا غنحدد ديتيرميني لافونسمون ماكسيمال اي لو رياكتيف ليميتون، يعني التقدم القصوي والمتفاعل المحيط. اول حاجه اون كونسيدير كو H2O2 اي لو رياكتيف ليميتون او المتفاعل المحيط. دونك غادي نشوف انطلاقا كميه الماده 1,5 10 موان 3 اكس ماكس ايكال 0. اذا اكس ماكس هي 1,5 10 موان 3 مول. كنحسبها. من بعد كناخذ لي اون كونسيدير كو M1 اي لو رياكتيف ليميتون، يعني كنفترض ان لو دوزيام رياكتيف هو المتفاعل المحيط من خلال الجدول الوصفي. اذا هنا اكس ماكس الاول هي 1,5 10 موان 3. بالنسبه لاكس ماكس الثاني من خلال الجدول تيبين لي ان 2 فوا 10 موان 3 موان 2 اكس ماكس ايكال 0. اذا ça veut dire que x max est égal à 2 fois 10 moins 3 sur 2 est égal à 10 moins 3 مول. كنقسم على جوج كتبقى هي x max 2 هي 10 moins 3 مول. دابا كنقارن فين هو الاكبر او الاصغر، يعني دائما اللي عنده تقدم انفيريور هو لو رياكتيف ليميتون. كنلاحظ هنا ان x max 2 est le plus petit valeur trouvée. هنا هي ديال M1، هنا عندي 10 moins 3 هنا عندي 1,5 10 moins 3. بالتالي x max هي لا فالور 1 fois 10 moins 3 مول. et le réactif limitant هو الإيونات اليود أو bien الإيون ديود إيمون هو المتفاعل المحيط. وبالتوفيق للجميع.